بسم الله الرحمن الرحيم. أحبتي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع اليوم بإذن الله تعالى عن خطوات عمل جل صبار الألوفيرا في المنزل. طيب، نظرا لأهمية هذا النبات منذ قديم الأزل، منذ آلاف السنين ومنذ القدماء المصريين، كان بيستعمل في علاج الأضرار اللي بتصيب البشرة والجلد عموما والشعر، وله فائدة عظيمة جدا، والمفروض يكون متواجد في كل بيت نبات من صبار الألوفيرا. على بركة الله هنبدأ الشغل بتاعنا بإذن الله تعالى. أول خطوة في العمل بتاعنا بإذن الله تعالى هنقطع. أنا عندي نباتين، نبات اللي هو صغير في السن، وده نبات كبير شوية. أنا مجهز ورقة من النبات اللي هو الكبير أهو، بس إحنا هنشرح إزاي إن إحنا بنشتغل على ورقة صبار الألوفيرا. في أول حاجة بنقطع ورقة من النبات صبار الألوفيرا. ده صبار الألوفيرا، وده برضه صبار الألوفيرا، بس ده طبعا عمره قديم، يعني مر عليه أكتر من عام، يعني عام وشهر بالظبط. ده اللي هو صبار الألوفيرا، وده كان خلفة منه وزرعتها تاني في النبات يعني. فهنبدأ على بركة الله. أول خطوة هنعمل قطع اللي هو ورقة، اللي هي الورقة الشحمية لنبات الألوفيرا. احنا قطعنا حضراتكم الورقة اهي، دي الورقة اللي قطعناها لنبات الألوفيرا. الورقة دي هنقطعها، بعد ما نقطعها هنغسلها غسيل جيد. دي تاني حاجة، نغسلها الغسيل الجيد. ليه؟ على أساس إن احنا بنتخلص من الأتربة اللي هي العالقة في الورقة دي أو اللي كانت موجودة على النبات، لأن النبات طبعا يكون في الخارج، وممكن يكون حد يشتري النبات من بره، ويكون النبات دوت طبعا هو نبات صحراوي بيتعرض للأتربة وميكروبات بره. فنغسل الورقة بتاعته اللي هي الشحمية أو المتشحمة أو الخزينة فيها المواد الشحمية أو الغلامية غسيل جيد جدا، على أساس ممكن نتخلص من أي ميكروبات عالقة في هذه الورقة. طيب، بنعمل كده ليه؟ على أساس إن ما يوصلش حاجة لهلام أو جلد الصبار الناتج عنه. دي تاني خطوة. دي أول خطوة قطعنا ورقة من النبات. تاني خطوة، دي أول خطوة قطعنا ورقة من النبات. تاني خطوة عملنا غسيل والورقة جيد بالنسبة لورقة الألوفيرا. طيب، تالت خطوة هيتم نقعها على الأقل. هنبدأ ننقعها، عملية النقع في برطمان به ماء. ليه؟ لأن البرطمان اللي فيه مية دوت والنبات بينزل أولا الحاجات اللي هي موجودة فيه، اللي هي الإفرازات الضارة الموجودة في النبات، اللي هي أسفل القطع ده بتنزل إفرازات صفراء. دي عبارة عن إفرازات ضارة بنتخلص منها على أساس ما تكونش موجودة عندي في الهلام أو في جل الصبار اللي عندي. دي الخطوة اللي هي بعد كده. يبقى احنا دي الخطوة اللي هي الثالثة. الخطوة الرابعة هنعمل ايه؟ هنبدأ نجفف. أنا مجهز ورقة اهي، هنجفف الورقة. بنروح مجففينها تجفيف جيد، هي بنسيبها يعني على أساس إن هي تنشف وتجف يعني، ويكون يعني مجففينها يعني ما يكونش فيها بقايا للماء، على أساس ما يكونش الماء فيه أي نوع من أنواع الميكروبات، وبالتالي بطهر الورقة كويس ويكون الورقة جافة جدا. طيب، يبقى احنا الخطوة اللي بعد كده جففنا الورقة. بعد ما جففنا الورقة دي يعني احنا بنشرح عليها على أساس إن الورقة دي يعني تركتها لمدة ساعة، وهنبدأ نشتغل على الورقة اللي أنا هعملها قبل كده مجهزة، على أساس وقت الفيديو يعني ما يأثرش على حضراتكم. بعد كده بجهز الورقة دي، ببدأ أطير اللي هو الحواف الجانبية اللي هي عندي دي كده، بطيرها
الحواف الجانبيه دي اللي هي عليها نتوءات وعليها اشواك دي بطير الحواف دي او بزيلها او التخلص منها، سواء الحواف اللي هي اللي هنا دي على الجنبين، وكذلك اللي هي القمه الطرفيه للورقه دي برضو بتخلص منها. فهنبدا نتخلص من القمه الطرفيه اهو. ببدا اشيل اللي هي الحواف الجانبيه للورقه اهو، بتخلص منها اهي. خلصت من اللي هي الحواف اللي هي الورقه الجانبيه، والحافه التانيه هتخلص منها برضو اهي. طبعا ده بيبقى قوامه مخاطي، فالواحد بيشتغل وبيبقى عارف ان هي بتبقى يعني ايه ناعمه جدا، لان طبعا ده جلد وبيكون ناعم جدا. طيب احنا كده عملنا التخلص من الحواف الجانبيه. بعد كده بتخلص من قمه الورقه اللي عندي، بتخلص منها اهي برضو. يبقى احنا كده اتخلصنا من الحواف الجانبيه ومن قمه الورقه. طيب بعد كده انا عندي الورقه بتخلص من اللي هو السطح العلوي للورقه. السطح العلوي للورقه دي السطح السفلي بتاعها، وده السطح العلوي للورقه. فببدا اروح جاي بكتر او سكين حامي وابدا اتخلص من اللي هو الغطاء العلوي او الناحيه العلويه للايه الورقه نفسها اللي هو الغلاف العلوي. بتخلص منها اهو، بمشي بالكتر كده واحده واحده على اساس ان انا بتخلص من اللي هي الغلاف العلوي للورقه اهو. مع حضراتكم نبدا نتخلص من الغلاف العلوي للورقه اهو. كده احنا اتخلصنا من الغلاف العلوي للورقه. طبعا في افرازات باخدها على اساس ما اخسرهاش، فببدا انزلها بملعقه عندي اهو. بقى انا انزل الافرازات دي اهي، وبكون السحب في اتجاه واحد على اساس ما هقدرش الجل اللي عندي ما يكونش فيه فاقد اهو. نور حضراتكم. بعد كده الخطوة اللي بعد كده اللي هي رقم 7 بناخد اللي هو هلام الصبار اللي عندي اهو. بناخده بننزله اهو بالملعقة اللي عندي دي، بنروح منزلينه وببدأ على بقية الورقة نفسها، وبكون السحب في اتجاه واحد من الناحية الرفيعة للناحية العريضة. ببدأ بالملعقة كده، وطبعا ممكن يحصل فيه ان ايديا مش هتعرف تمسك الورقه كويس، فبشوكه وابدا اضغط عليها وابدا اتخلص من اللي هو الجل اللي عندي اهو. بخلص في اتجاه واحد. خلص من الجل اللي عندي في اتجاه واحد. هيفضل حاجة بسيطة باخدها برضو، ممكن مش هعرف اجيبها الناحية دي فبتخلص منها من الناحية التانية. كده انا خلصت من الجل اللي هو فيه الورق بالكامل، فضل جزء صغير اهو. كده احنا حصلنا على هلام او جل صبار او جل نبات صبار الالوفيرا. ده الايه حضراتكم الجل لنبات او صبار الالوفيرا. ببدا اتخلص لو في عندي شوايب ممكن انا اصفيه، لو يعني ما فيش فيه شوايب، انا شايف عندي هنا مش في اي شوايب يعني
تذكر. فإن شاء الله هنبدأ في الخطوة اللي بعديها. بنبدأ نجمع الأوليفيرا اللي هو الجل الصبار اللي عندي ده في برطمان أو وعاء يكون كبير، وأبدأ أنزله زي ما حضراتكم شايفين كده أهو. ببدأ أنزله أهو، أبدأ أنزله كده. يبقى كده احنا تم جمع جل أو هلام الصبار في برطمان أو وعاء أكبر أهو، على أساس إن احنا هنبدأ بعد كده ده الجل اللي عندي، جل الصبار اللي عندي. بجيب أي حاجة المتوفر عندي. لو عندي مثلا في حضراتكم مثلا مضرب يدوي زي ده وكده ماشي، ممكن استخدمه في ضرب الجل اللي عندي او خفقه، على اساس ان احنا بنفتته لجزء يعني حاجات اصغر او جزيئات اصغر، ان هو بيحصل فيه تجانس. بعد كده لا فرضا مثلا مش عايز استعمل المضرب اليدوي، ممكن نضربه في الخلاط العادي. لو مش حد مثلا عايز يضربه في الخلاط، ممكن يضربه في الهاند بلندر او في اي حاجه بتخلط المواد الغذائيه او السوائل عموما. هنبدا نخلطه، هنبدا نحط البرطمان على الترابيزه زي ما حضراتكم شايفين، ونبدا نقلبه كده اهو بالمضرب اليدوي اهو. حضراتكم اهو. وناخد بالنا من حاجه، طبعا احنا المضرب اليدوي على اساس ان هو بيكون يعني افضل، ما بيدخلش فيه هواء كتير، ما يتاكسدش، ما يتغيرش في قوامه، ما يتغيرش في الخواص بتاعته. في بعض الناس بيضيفوا له مواد حافظه قبل ما يحطوه في الثلاجه مثلا، فده يعني غير مستحب ان احنا نضيف عليه مواد حافظه، لان طبعا الحاجات دي بتتحط على البشره او ممكن تتحط على الوجه او على الشعر او على الجلد عموما. فيفضل عدم استخدام مواد حافظه كيميائيه، على اساس ان هي بتزود من مده الحفظ بتاعه. طيب ملحوظه هامه على اساس كده، احنا ممكن على اساس ان احنا ما نعملش مشكله في بالمواد الحافظه. طيب هنعمل ايه؟ نعمل ايه عشان ما نستعملش مواد حافظه؟ هنقطع ورقه تكفي الاسبوع او الاسبوعين، يعني الورقه اللي هنقطعها من النبات دوت يعني تكفي الاسبوع او الاسبوعين. ما نكترش على اساس ما ناثرش على النبات، وفي نفس الوقت يعني المده تطول ويكون في عندي باقي منه فيتعرض للتلف. بعد كده بنعبيه في برطمانات صغيره، بنعبي الجل اللي عندي اللي هو جل نبات الألوفيرا في برطمانات. عندي اهي برطمان عندي اهو. بعد كده او ممكن انقله في برطمان تاني صغير يكون محكم شويه اهو، يعني املى البرطمان الصغير دوت. براعي ان يكون البرطمان برضو يكون جاف عندي، ويكون مفيهوش اي اتربه عالقه، يكون يعني نظيف ومعقم، على اساس ان ما يتعرضش للفساد. يبقى احنا كده اداء الجل عندي اهو جاهز. بجيب انا حضراتكم بستعمل اهو، نستعمله عادي مش في اي مشكله، لان طبعا ده من زمان يعني من الاف السنين، والقدماء المصريين برضو كانوا بيستخدموا مثل هذا النوع من الصبارات اللي هو الهلام او جل الصبار العادي في دهان الجلد والبشره والشعر عموما. وبعد كده بنغطي البرطمان اللي عندي وبنحفظه في الثلاجه، ممكن يقعد معاه في الثلاجه يعني من اسبوع لاربع اسابيع على حسب درجه الحراره الثلاجه اللي عندي. وان احنا قلنا ملحوظه ان احنا ما نزودش في الورق اللي احنا بنعمله، نعمل بالطلب على اساس ان ما تزيدش، ما اخدش كميه كبيره عندي
وما كنش استعملتها فبيحصل لها تلف وبتبدأ تتغير في خواصها الطبيعية وتركيبتها اللي موجودة فيها. لأن ده طبعا غني جدا بمضادات الأكسدة والفيتامينات والأملاح المعدنية، يعني غني عن التعريف. واحنا إن شاء الله بإذن الله تعالى هنعمل فيديو إن شاء الله بعد كده هنوضح فيه يعني أهميته وإيه الحاجات اللي هي موجودة فيه واستعمالاته إيه. ده كان موضوع النهارده اللي هو جل نبات صبار الألوفيرا واستعمالاته المختلفة هنقولها بعد كده إن شاء الله. ده كان موضوع النهارده. يعني أكون سعيد لو حضراتكم اشتركتوا معايا في القناة وبتشجعونا، ويكون شرف ليا كبير ان حضراتكم تكونوا معايا وتتابعوني، على اساس ان احنا يعني كهوايه، وان احنا بنقول حاجه احنا عرفنا. احنا اساسا زراعيين يعني وعارفين الحاجات ديت، فبنقول للناس يعني ده حاجات وحاجات بسيطه. يعني ممكن حضراتكم حد يروح يشتري الحاجات دي من الشركات على الاونلاين او على الانترنت، بيجيبها برطمان زي ده اهو يكلفه مثلا 75 او 100 جنيه مصري، يقف عليه بثمنه 100 جنيه مصري، يكون في 100 او 150 جرام يبيعوه له ب 150 جنيه. طب ما تعملوا نبات متوفر تجيبه من اي مشتل او تربيه في بيتك، زي ما انا مربي النباتات دي عندي في البيت اهي، وبيتولد بتطلع خلفه، والخلفه دي بقى يعني بتطلع وبنوليها بالميه، لان طبعا النبات ده بيستحمل يعني في الظروف المعيشيه عنده ممكن يستحمل، وبنستعمله ان شاء الله مش في اي مشاكل. ده كان موضوع النهارده. شاركوني وتابعوني واكون شاكر لحضراتكم. دمتم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.